اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه يا احلى متابعين؟ تعالوا النهارده نملحوا مخلل لفت. زي ما انتم شايفين انا جايبه 2 كيلو مخلل لفت ولينتهم في طبق عشان ينزلوا كل الطينه. طبعا انا راح انضفهم قدامكم زي ما انتم شايفين كده. لينتهم مده ساعه، كانوا كله طين يا جماعه، لسه جاي دلوقتي طازه من الزرع، ما شاء الله شاريينه. قال لي معايا ده 2 كيلو، لو عايزه انت تجيبي زياده عن كده جيبي براحتك انت. طبعا انا راح اشيل الحاجات اللي انتوا شايفينها دي بالسكينه، والحاجات الحمراء بتاعت اللفت اللي قدامي مش هشيلها، اشيلش غير الشعر ده بتاع العروق بتاع اللفت، واشيل الحته من الخضره بالسكينه وانضفها تنظيفه جميله جدا قدامكم باذن الله. وقومي بسرعه ما تكسليش، قومي اعملي مخلل لفت، اوانه الايام دي وجميل جدا وطري معانا. زي ما انتوا شايفين انا بنضفه بالطريقه دي واغير له الميه بتاعته واشيل من الاخضر شويه، مخليش غير القلب بس عشان القلب يبقى مسكر وجميل كده ما شاء الله. زي ما انتم شايفين الطريقة سهلة خالص، ونضفناها تنظيفة جميلة جدا، وحضرنا القطاعة بتاعته. لو مش متوفرة عندك القطاعة دي ممكن تقطعي بسكينة ما شاء الله، خليناها تحفة يا جماعة. احضر حضرنا القطاعة بتاعتنا وتقطعيه بالطريقة دي. طبعا انت القطعة اللي انت حابة تقطعي اللفت بتاعك قطعيه براحتك انت، ممكن تكبري عن كده شوية، بس كل ما تصغري كل ما اللفت ما يخش معاكي مدة طويلة، يعني يعيش معاكي 4 أيام ولا 3 أيام، ممكن على خلال يومين تاكلي منه ما شاء الله. كل ما تصغري القطعة بتاعت اللفت زي ما انتوا شايفين القطاعة بتاعت اللفت بتخلي ليه شراشير، بتخلي منظره جميل جدا ما شاء الله زي ما انتوا شايفين كده. طبعا احنا يا جماعة ما لحقناش الزيتون السنة دي، الزيتون كان غالي جدا وما فيش خالص في السوق، كان نازل ب150 الكيلو وب100 جنيه حسب البلد اللي انت فيها. كان نازل عندنا في بورسعيد هنا الكيلو ب100 جنيه، وفي ناس قالوا عليه ده الكيلو ب150. الحقناش، واصلا كان قليل جدا السنة دي، الحقناش نملحه خالص، قلنا نخلله على طول لفت او ليمون. الليمون رخيص كمان يا جماعة، لو حابة تخللي تملحي ليمون تملحي تملحي لفت. الايام دي ما شاء الله اللفت والليمون كتير قوي في السوق زي ما انتم شايفين. انا بقطع القطع الصغيرة دي الجميلة زي قطع المحلات صوابع كده. طبعا انا قطعت كل اللفت بطريقة سهلة خالص وجميلة وما خدش معايا وقت خالص ما شاء الله. حضرنا البرطمان بتاعنا وغسلناه حلو بمية سخنة، وحضرنا بنجراية. البنجر ده كنت انا عيناه في الفريزر مخزناه من اشتريت اللفت. ما لقيتش بنجر عند الراجل اللي بيبيع اللفت، رحت اللي طلعت من الفريزر على طول. انا قطعت البنجرايه في الميه، حاطه يطلع رتلين ميه كده عشان انا البرطمان بتاع اللفت كبير شويه. احط 3 معالق من الملح، وقطعنا اللفت بتاعنا وادوب حلو. وقطعنا البنجرايه كمان، البنجر ما شاء الله احمر، خلي الميه حالا بسرعه لونها وردي بقيت. وطبعا ضروري تحطي بنجرايه، تحطي حته صغيره بتخلي لون اللفت معاكي لونه جميل جدا، ما تغيرش لونه خالص. لو قعد معاك اسبوع الليفت ما يتغيرش لونه خالص، بيبقى لونه احمر كده وجميل وردي كده حسب الكميه اللي بتحطها في البنجر في الليفت. طبعا انا حطيت الميه يا جماعه زي ما انتم شايفين، لون الميه بتاعتنا جميله جدا ما شاء الله تبارك الله. وقعد لمده يومين غير اليوم اللي قطعنا فيه وحطينا، عشان انا كنت عاملاه من بالليل يعني يومين ونص.
زي ما انتم شايفين اللفت بتاعنا اتملح بسرعة. جميل جدا، حاجة نظيفة، حاجة مضمونة وعاملاها في بيتك. من النوع اللي انا بحب املح في البيت يا جماعة، ما بحبش اشتري اي مخللات من بره. ما شاء الله تبارك الله، المية جميلة جدا جدا. وزي ما انتم شايفين ممكن تحطيه جنب رز وعدس، تحطيه جنب الأكلات الحلوة المسقعة، الحاجات الجميلة دي، الفول والطعمية. ينفع في كل الأكلات. المخلل بتاعنا زي ما انتم شايفين طعم ولون وريحة تحفة بجد. بجد من المخللات اللي أنا بحبها وأعملها في بيتي هي مخلل اللفت، جميل جدا. والشوية اللي قدامي دول أقل حاجة تروحي تجيبيهم من المحل بتاع المخللات ب10 جنيه. وفرنا كتير وعملنا برطمان ما شاء الله ب10 جنيه، يعني حسب البلد اللي انت فيها. أنا جايبة الكيلو ب5 ويمكن فيه أرخص من كده. تحفة بجد يا جماعة. ولو أول مرة تشوفي قناتي، فضل الله يسأ أمرا، حط لنا لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. يا رب يكون عجبكم الفيديو بتاعنا، فيديو مخلل اللفت، طريقته سهلة جدا. واشوفكم في فيديو تاني بإذن الله.